السلام عليكم حبيباتي، كي راكم دايرين؟ غاية لاباس، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. اليوم حبيباتي جبت لكم وصفه سنيكرز، حلوة كيما نقولوا صابلي بدون بيض، حلوة توالم اللي يخدموا كيما نقولوا الطلبيات. وثاني كاين بزاف اللي يجيهم البيض غالي، الشيء اللي تشوفوا ما تقيدوش، حنا ثاني غير البيض على البيض. هذا كيما نقولوا الوصفة يبغوا يخدموها اصحاب المشاريع، انا نعرفهم بزاف بزاف راهم يخدموا بهذه الوصفة بدون بيض، خاطر البيض راه غالي وهما راكم عارفين يديروا الحسابات بزاف، كلشي راه غالي. Eh ben هاد الوصفة توالم اصحاب المشاريع. même انتي حبيبتي تبغي des fois طيحي en panne ما عندكش البيض، تبعي معايا غير الفيديو حبيبتي وكملي حتى التالي، دوك تشوفي حبيبتي شا عندي هنا. شوفوا نبدو بسم الله على بركة الله في المقادير. شوفوا شا عندي، عندي الشيرات هنايا زوج مغارف تاع كاكاو، عندي 125 غرام مارغرين راكم تشوفوا فيها. عندي شوفوا السكر ماشي كيما نقولوا نص كاس، تحت النص فوق الربع. هنا غادي نقسم هذيك المارغرين، شوفوا انا النص هذاك غادي نديره في العجينة والنص الاخر غادي نخدم بها كريمة الزبدة. هنا شوفوا هنا شوية راهي قاصحة، هنا شريتها من حانوت قاصحة مع البرد راكم عارفين الشيرات، قسمتها انا. شوفوا المهم هاد الوصفة هاد العجينة الشيرات خدموها بال batteur، اللي ما عندهاش ال batteur ما عندهاش pétrin تخدم بال batteur. درت هذاك السكر، درت زوج معالق كبار تاع كاكاو من نوعية جيدة. هنا شدت كاس تاع لاتاي نقص منها غير شوية تاع ماء، وعندي هنا عطر الكراميل ولا ديري عطر الشوكولا اللي عندكم. شوفوا انا هذا الماء هذا الصابلي اللي ما فيهش كيما نقولوا البيض، كيما نقولوا لازم ديروا له الماء، هذاك الماء يعوض البيض. هنا درت ربع كاس تاع زيت، هذا مكان البنات. والسكر ما درتش سكر كيما نقولوا رطب، درت سكر عادي تاع القهوة. هنا ديتها كيما نقولوا ضربتها مليح مليح مليح، خلوها خدموها غاية الغاية. شوفوا هذا الصابلي هذا اللي بدون بيض اللي يخدم مليح مليح كيما كنتو تشوفوا بال batteur ولا ب pétrin. انا شوفوا هنا كي طلعته شو تقولي راني دايرت لها البيض، هو بدون بيض. هنا الفرينة ما نقولكمش شحال درت فرينه، المهم تلموا العجينة تاع الصابلي عادي. خميره الحلويات درت واحد المغرف صغيرة، عندي هنا نص paquet، تسمى درت حوالي ملعقة تاع قهوة تاع خميره الحلويات. هنا نلم العجينة تاعي كيما قلت لكم وخليها طرية. شوفوا هنا دوك تشوفوا القوام تاعها جات ما شاء الله. شوفوا الكاكاو انا عندي هاد النوعية كي شتها بان لي شباب، بصح نتوما شوفوا هذيك النوعية اللي تشوفوه هذاك اللي يجي قهوي. انا شو كي جاية جاني شوية clair، معليش. المهم نتوما انا ما تطيحوش في نفس الغلطة تاعي. شوفوا هنا العجينة، شوفوا خواتاتي هنا تقولي درناها بالبيض، هي لا بيض لا والو، même قطعت لي ما شاء الله. دوك نقول لكم الشيات شحال قطعت لي من حبه هاد صابلي سنيكرز. هنا نجو نخدمو الصابلي تاعنا نقطعو. واش غادي ندير انا toujours شيرات عندي هذاك الورقة الزبدة نخدم به، نتوما ديروا sachet، عندكم بورصة، عندكم كيما نقولوا هذوك ال sachet راهم يبيعوا هذوك الميطره عند اللي يبيعوا له، هذوك ثاني يساعدوكم غاية الغاية باش تحلوا العجينة تاعكم، باش ما تضلوش ديروا غير في الفرينة وهي تلصق وتزيدوا العجينة تيبس لكم، راكم فاهمين. هنا نحل العجينة تاعي كيما قلت لكم الفرينة ما تقيدوش الشيرات، المهم الصابلي تاعكم تكون العجينة طرية كيما الصابلي. هاد العجينة هاد الصابلي يجي يذوب في الفم، والله يا خواتاتي نقسم لكم ما تحسبوه ما فيهش البيض، يجي تقولي راكم دايرينه بالبيض. شوفوا هنا الشيرات، هنا السمك تاعهم يليق كيما نقولوا ما ديروش الحبة تاع الصابلي غليظة، راكم فاهمين. مع غادي نعمرها من الداخل ونزيد ندير هذاك المكسرات والكراميل والشوكولا باش ما تجيكمش حبه كيما نقولوا عالية وكاع عادي. دوك نوريكم السمك تاع الحبة هكا حوالي 1 سنتيمتر هكا. شوفوا هنا ديك العجينة كاهي ما شاء الله جاية تقعد، شوفوا الحبة تقعد هي هي. هنا شوفوا كملته، شوفوا الله يبارك شحال جاني هاد السني الكبير، ديته طيبته من تحت زدت غير شوية من الفوق. وهنا هذا السني الزاوج. هنا شوفوا حبيباتي كي طيبته، شوفوا هنا الحبة تقولي راه قاعد هكا ما حب، شوف كي راه طايب. الطياب ما طيبوش بزاف، راكم عارفين هاد الصابلي ما فيهش البيض. كي تشوفوه تحت ولاكم صفر كيما cadoré، زيدوا شعلوا له من الفوق غير شوية ينشف وطفوا عليه. هنا وخرته خليته يبرد، نروحو نخدمو كريمة الزبدة. هنا نديرو هذاك النص تاع المارغرين اللي هي 125 غرام تاع مارغرين. انا درت قابصه تاع 250 وقسمت النص درته في العجينة والنص درته في القسم. هنا شوفوا حبيباتي انا كريمة الزبدة غادي نديرها غير بالحلوه الترك. شوفوا هاد كريمة الزبدة يا واحد البنه، باش نقول لكم شيرات روعه. انا ما درت لها لا سكر لا والو، درت غير هاد انا شريت واحد 5000 تاع حلوة الترك، 5000 حلوة الترك، ودرت لها انا عطر الكراميل، ولا نتوما ديروا la vanille العطر اللي عندكم. ولا عطر الشوكولا، ودرت هنا ملعقة تاع زيت، مغرف برك خواتاتي. هذاك الزيت باش كيما نقولوا ديك الكريمة شوية تنطلق لي مع راه البرد وكاع. هنا شوفوا خواتاتي ديك الكريمة كي جات، انا ديتها ضربتها مليح مليح بال pétrin، وانتم ديروا بال batteur. هذه هي حباباتي، شوفوا شحال جاتني كمية ما شاء الله. هذه شوفوا خدمت بها كاع داك الصابلي وبقى لي منها خواتاتي، راكم فاهمين. هذه شوفوا هاد الوصفات كاع دستوهم ان شاء الله للعيد، وصفات هادو والكثريه تاني لي الطلبيات اللي يخدموا الطلبيات. هاد الوصفة انا بزاف الزميلات تاوعي اللي ماشي الزميلات اللي راني تعرفت بهم في التيك توك، راهم يخدموا كيما نقولوا هكا الطلبيات يديوهم في ال live، يخدموا كاع بهاد العجينة. انا déjà خدمت بها وبصح ما صورتها لكمش، خدمت بها بزاف شحال من طلبية خدمت بها. هنا شوفوا حبيباتي قضبت هذيك la poche، عمرت la crème تاعي في la poche، وشتوني كي درت. وعندي هذا الطوفيه راني صنعتها هذه درتها live في التيك توك، بصح معليش ان شاء الله لا بغيتو نعاودها لكم نعاودها لكم. هذه طوفيه اقتصادية، لا flan caramel لا مارغارين لا والو، شيات وصفه ما تامنوش. شوفوا هنا كي تجي خير من اللي تنباع تاع برا. وهنا ندير في الداخل نحشي الكراميل في الوسط كيما هكا، كيما كنتو تشوفوا حباباتي. شوفوا هنا كي جات، جا واحد الصابلي الشيرات هبال تاع الدنيا كيما قال هذاك الشيف. وهنا شوفوا واش غادي ندير، راكم تعرفوا سنيكرز هاد اللي غنديرولها كيما هكا. انا زدت درت شوية كراميل من الفوق، وعندي شوفوا المكسرات اللي عندكم حباباتي، المكسرات اللي عندكم. انا عندي شوفوا هذا اللوز انا كان عندي في الدار شيرات، ما تقيدوش باللوز. عندكم كاوكاو ديروا كاوكاو، عندكم كاوكاو effilé ديروا كاوكاو effilé تاني يجي شباب. انا هذاك كان عنديش هذاك اللي يجي بكشوره، هرسته حمصته قليته. المهم الكاوكاو ولا اللوز قلوه، ولا ديروا الجوز تاني كاع. المهم تشوفوا هاد المكسرات اختياري. انا من عندي اللوز خواتاتي هرسته وقليته، وكيما نقولوا خليته غير هكا concassé هكا حبه غليظة. شوفوا هنا كي راني ندير خواتاتي، هنا درت لهم شوفوا كي راه نديرو غير هكا شوية، ما تكثروش باش ما تبداش تسيلكم. هنا شوفوا اللي وحده تدير كيما هكا تعمر، وحده حداها دير في ال congélateur، فهمتوني الشيرات، باش ما تبداش هذاك الكراميل ديك الطوفيه تسيل لكم. واللي باغي تشري تما كيما نقولوا الطوفيه كراميل تشريها من الحانوت تشريها. انا المهم لا بغيتو ندير لكم هاد الوصفة تاع الطوفيه اقتصادية، قلت لكم ما فيها flan ما فيها دهن ما فيها والو، اقتصادية 100%. شوفوا هنا كي جات تقولي تاع المحلات. هنا شوفوا كان ندير لها، ندير شوية كراميل طوفيه من الفوق، نزيد ندير داك المكسرات هكا. شوفوا اللوز ولا ديروا الجوز ولا كاوكاو، هي المهم هاد السنيكرز نعرفوا الوصفة تاعه بالكاوكاو. انا قلت لكم ما بغيتش نشري كاوكاو، قلت علاه عندي اللوز ما نروحش نشري الكاوكاو. هذه حبيباتي. وهنا شوفوا خواتاتي درتها directement في ال congélateur. هنا راه شوية تسيلي غبنتني بصح معليش. هنا كيما نقولوا درتهم كاع وديتهم ال congélateur. وهنا عندي الشوكولا غادي نكلاصيها، عندي الشوكولا دادا بالحليب، ذوبتها حمام مائي ودرت لها زوج مغارف تاع زيت ولا ثلاثة، هي المهم الزيت يطلقها، ما تخافوش تقولوا الزيت تجي ريحه، ما تجي فيه لا ريحه، المهم الزيت كيما نقولوا يعاونكم. هنا راني نكلاصي فيها، شوفوا كي راني نكلاصي فيها. راني مسرعة الفيديو خواتاتي غير بشوية عليكم بالعقل، كيما قال لك المثل برزانه تنباع الصوف. هذه هي، شوفوا كي راني نكلاصي فيها ونحطها directement في هذاك ورق الطهي، ولا ديروا sachet باش هذيك الشوكولا كي تبغوا ترفدوها كيما نقولوا ما تلصق لكمش. هنا شوفوا راني نسقم، لا شفتوا داك اللوز تاعكم ولا هنا شوية هذه ما كلاصيتهاش مليح، نعاود نكلاصيها. كيما نقولوا سقموا عاودوا طلعوها. هذا مكان هنا كلاصيت حباباتي كاع الكاطو تاعي. شوفوا هنا كي تحطوا الحبة عاودوها قلعوها من ديك بلاصتها باش ما ترفدلكمش الشوكولا بزاف وتجيكم كيما نقولوا من تحت باسله كيما هكا. تقعد لكم هذيك الشوكولا كي تيبس عاودوا قلعوها وديروها وذوبوها، حاجة ما تضيعش. انا حبيباتي الشوكولا تاعي راهي كيما نقولوا يبس نشفت، وكاطو تاعي راه وجد. شوفوا هنا بسم الله ما شاء الله درتها في هاد les caissettes كيما قلت لكم. هاد الكاطو همه والشين كيما نقولوا، انا درت هاد الشكل تاع القلوب، وانتم ديروه مقروطات، ديروه قلوب، ديروه سيجار، ديروه المهم اللي عندكم. انا هنايا دوك نقسم لكم حبه. شوفوا الشيرات هنا الشوكولا راهي مكلاصيه، دايرتها فريجيدير. راكم عارفين البرد الشوكولا يبس لكم، راكم تشاطروني كاع الراي. شوفوا هنا كي جا من داخل خواتاتي، جاي في الفم، وديك الطوفيه وداك اللوز ما نقول لكم الشيرات، سمحوا لي وشهيتكم في الجنة. ننصحكم ديروا هاد الوصفة ولا ديروا لها حفظ، خلوها ان شاء الله العيد المبارك ان شاء الله يدخل علينا ان شاء الله رمضان بالصحة والهنا. اللهم بلغنا رمضان لا فاقدين ولا مفقودين. وهنا شوفوا بغيت نوريكم باش ما تحسبوش الكاطو جاني يابس، نوريكم الصابلي هنا. شوفوا كي راه يتفتت. شوفوا غير خدموا هاد الصابلي وردوا لي الخبر حبيباتي. هذه يا حبيباتي، ان شاء الله يكون الفيديو تاع اليوم راه عجبكم، وما تنساونيش حباباتي ديروا لي غير دوك les j'aime، طلعوا لي هاد الفيديو، تهلاو لي في روحكم. شي الفيديو الجاي ان شاء الله. سلام.